تمام، وهذا شارع 14 ادخل دحين من عنده. هذا شارع 14. شوف العلبة، هذا حق الضوء، هذا الأرض هذه جنبها، باقي غير شارع 8 نفتحه. وهذا الأرض هذا الشوارع حق صاحب السوق حق دارس. طيب هذا بيت حسن الرازحي، تمام. هذا شارع 8، وهذا الأرض هذا هذا وجدتها هكذا 18 في دخل 20 شارع 8. انا افتح من هنا من الوسط، قدو مفتوح من داخل، ما عاد لا ضيف، بس جت نفتحه. سابر هذا شارع 14 اللي احنا فيه. هذا هو عضو الشارع ذي الذي صاحب الارض. هذا شارع 14 ضبط يا بدر شرفتني ما بين خط كاكولا وشارع البحث. هذا شارع البحث، تمام. هذا شارع 14 اللي احنا فيه. طبعا عاد يدخل في الارض هذا جنبنا. الارض هي الزبدة في الاراضي حق عمنا كامل. هذا وسلامتك، اذا بخضيه انت اولى بها من غيرك. اقسم لك بالله نحن مهنين زعمان نفسنا في العافية. امس انا حكينا عمنا كنا نجيبها. هذا شارع البحث سابر.